محمدا رسول الله. ونستعينه نستهديه ونستغفره نؤمن به ونتوكل عليه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله بدين الحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد يقول الله عز وجل في القرآن الكريم ومن قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. يكفينا أيها الأحباب أيها المسلمون في القرآن الكريم هذه الآية الكريمة التي توضح للمسلمين ولغير المسلمين أن أي نفس الله عز وجل قال ومن قتل نفسا ما قالش مسلمة ومن قتل نفسا أي نفس كيفما كانت هذه النفس مسلمة أو غير مسلمة فهي عند الله عز وجل عزيزة وهي عند الله لها قيمة لأن الله خلقها وأودعها في الإنسان وكرم الله عز وجل هذا الإنسان بهذه النفس لأن الله لما خلق آدم كرمه بثلاث خلقه بيده ونفخ فيه من روحه وأسجد له ملائكته. وهذا آدم عليه الصلاة والسلام منه جاء هذا التكاثر والتناسل أيها الأحباب. إذا الدين ديالنا دين واضح وبين وخصنا نوضحوا هذا الشيء اللي ولينا ديالنا يفهموا هذا العمل ونبينوا للولاد ديالنا بأن الإسلام دين السلام الدين اللي جاء منه يعني اشتق السلام منه الإسلام اشتق من كلمة السلام والسلام أيها الأحباب تعني لبي. إذا كان الإسلام اسمه الإسلام الدين اسمه الإسلام والتحية التي يحيي بها المسلمون بعضهم بعضا هي السلام والله عز وجل اسمه السلام والجنة هي دار السلام والملائكة تحيي يوم القيامة الناس عند الدخول إلى الجنة بالسلام تحيتهم يوم يلقونه سلام والله يدعو إلى دار السلام هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. إذا كان هذا كله أيها الأحباب السلام يعني بمعنى أنني أعطيك السلام أي الأمان مني إليك فلا يمكن أن يكون باسم السلام وباسم الإسلام وباسم دين رسول الإسلام تسفك الدماء ويقتل الناس فلا يمكن أن يكون هذا في حياتنا أيها الأحباب ولا نقبل ذلك لأن الإسلام كرم الإنسان وقدس نفسه ورسول الإسلام سيدنا محمد يقول الإنسان بنيان الله لعن الله من هدم بنيان الله. الله عز وجل خلق هذا الإنسان هو اللي بناه في بطن أمه نطفة علقة مضغة ثم كسرنا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. يقول الله عز وجل هذا الإنسان فتبارك الله أحسن الخالقين. كي يجي واحد إنسان آخر لا يعجبه رأي فلان أو جسم فلان أو كلام فلان فيزينه من الأرض هذا ما يمكن شيء أبدا ولا يمكن أن يكون هذا باسم دين الإسلام. احنا قلنا بأن الإسلام هذه الصفة دينه دين السلام تحيته السلام
الله الذي أنزله السلام رسول الإسلام محمد صلى الله عليه وسلم اسمه الأمين، فلا يمكن أن يأتي أحد باسم رسول الإسلام ويقول أريد أن أنتقم لمحمد. إذا كان كذلك فلماذا الله سبحانه وتعالى في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم اللي كذبوه وسبوه وشتموه وعايروه؟ وعندنا قصص نماذج كثيرة جدا في سيرة الرسول. لما ذهب إلى الطائف أرسل عليه الأولاد والصبيان والعبيد يضربونه بالحجارة حتى أذبوه تجرحوه. هذا رسول الإسلام. فأرسل الله عز وجل إليه ملك مكلف بالجبال يكون في خدمته، قال السلام عليك، الله يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك أنا في خدمتك، إن أردت أن أطبق عليهم الأخشبين يعني جبلين، إلى هذا الناس اللي ذلوا لك هذا العمل كله أطبق عليهم الأخشبين الجبلين حتى لا ترى وجوههم ولا تسمع كلامهم. هل الرسول جاء نقمة ولا جاء رحمة؟ جاء رحمة للعالمين. لو كان الرسول نقمة لقال أطبق عليهم الأخشبين وانتهنا منهم، ولكن قال أريد أن أتمنى أن يخرج الله من أصلابهم من يقول لا إله إلا الله. أتمنى من أصلابهم، أتمنى من الله أن يخرج من أصلابهم من يقول لا إله. ينظر إلى مستقبل الأمة. هذا رسول الله. الله يقول في آية أخرى ولقد كذبت، الله يقول سيدنا محمد ولقد كذبت رسول من قبلك ماذا عملوا؟ فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. هذا هو الإسلام. ما تجيش باسم محمد تنتقم، هذا خطأ وهذا خطأ، والرسول بريء من هذا العمل. الله يقول لسيدنا محمد ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. إذا ماذا تعمل؟ احنا كنرجعوا من القرآن. الناس اللي يتكلموا باسم محمد وباسم القرآن نردهم إلى القرآن. الله يقول ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. إذا ماذا تعمل؟ فسبح بحمد ربك وكن بماذا؟ من الساجدين واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. شوف رد بسيط وسليم وسلام. هذا هو الأساس أيها. هذه اللغة وهذه الثقافة يجب أن تسود. ثقافة النبي صلى الله عليه وسلم، الثقافة الإسلامية الصحيحة الوسطية، هذه هي اللي خصها تسود. فلذلك يعني ضروري في حياتنا أيها الأحباب ننبذ هذا العمل، ونوضح لأولادنا وبناتنا لأن هذا العمل لا يقبله الله ولا يقبله رسول الله، حتى لا يكون هذا تعاطفا مع من يقتل أبدا. لأن احنا كمسلمين نعيش في هذا المجتمع ونحن جزء من هذا المجتمع. السلام لهذا المجتمع سلامنا، أمن هذا المجتمع أمننا، وخراب هذا المجتمع خرابنا. هذا هو الأساس. ستكون عندنا هذه اللغة. فلذلك أيها الأحباب نجتهد حتى يبقى الأمن والسلام سائدان في المجتمع. فلذلك يعني كذلك كان رسائل أننا ندعو الشعب الفرنسي لأن يفرق بين الإسلام وبين الإرهاب. هذه نقطة أساسية. الإسلام كما تكلمنا عنه أيها الأحباب دين السلام، لا يضر أحدا، لا يعتدي على أحد. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، وفي رواية المسلم من سلم الناس من لسانه ويده. هذه التعاليم التي جاء بها سيدنا محمد. نطلب من الشعب الفرنسي أن يفرق بين الإرهاب وبين الإسلام. الإسلام دين السلام، والإرهاب يعني الدين دياله هو الضلال. الدين دياله هو الضلال، لأن الذي يقتل ما عندوش باش يحاول، لا يستطيع أن يحاول.
فيستعملوا العنف. وإحنا الدين ديالنا الإسلام يدعو إلى الحوار في آيات كثيرات من القرآن الكريم، يعني يدعو الإنسان إلى غير المسلم أن تحاوره محاورة، إن قبل حوارك فبها ونعمت، وإن لم يقبل فهو حر. احنا قلنا بأن أول شيء في الإسلام يدعو إلى الحرية هي كلمة لا إله إلا الله. حرية هذه حرية أيها الأحباب، فهذه الحرية لكل واحد. فلذلك أيها الأحباب لا يمكن أن نقبل من أحد أو أحدا إحنا كمسلمين أن يتكلم باسمنا وأن يتكلم باسم ديننا باسم القتل، لأن القتل هذا ما عندوش أبدا، ما عندوش حجة أبدا أن تقتل أحدا، وأنت مشي الذي خلقه هو الذي يقبضه متى شاء. أما عندما نبرر هذا فلا يجوز أيها الأحباب، هذا محرم. ندعو الشعب الفرنسي أن يفرق بين الإرهاب وبين الإسلام. الإسلام دين النور، والإرهاب دين الضلال وضلال. فلذلك نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وأن يختم لنا بخاتمة السعداء. كما قال الأخ، يجب أن نبقى متحدين متعاونين على البر والتقوى، لا متعاونين على الإثم والعدوان. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم مما يحب ويرضى، أن يسود الأمن والاستقرار والسلام في هذا المجتمع يا أرحم الراحمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه إنه غفور رحيم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين. يقول رب العزة والجلال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. لكن النقطة نسيناها ما قلناهاش، وأن الذي يعمل الإرهاب والتطرف هو يمثل نفسه. ردوا البال، التمثيل يمثل نفسه ولا يمثل أي دولة ولا أي جهة، لأن الإرهاب كما يقولون ما عندوش لغة، ما عندوش دين، ما عندوش وطن، ما عندوش لون. هذا هو الأساس. ما غاديش نشوفوا الواحد الجهة بأنها جهة، لا، فهذا الإنسان يمثل نفسه فقط، ونحن نتبرأ من هذا العمل جميعا. فنسأل الله أن يحفظنا إن شاء الله. اللهم إياك سألنا ولإحسانك تعرضنا، وما عندك من خير طلبنا، فأقبل اللهم بوجه الكريم علينا ولا تخيب فيك رجاءنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل آخر كلامنا من هذه الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.